نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة التراويح سنة رسول الله تعالى متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة الله أكبر سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت أبدا أبدا سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا خالق الجنات والنار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا رحيم يا جبار يا خالق يا بار اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين نويت أن أصوم غدا من شهر رمضان المبارك فرضا لك يا الله فتقبل مني إنك أنت السميع العليم اللهم لك صمت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة التهجد سنة رسول الله تعالى متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة الله أكبر صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله